السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم الشبكه بالراندا ان شاء الله. غنوريكم الطريقه. نبداو على بركه الله. انا عندي الحرير على 3 شعرات كما كيبان لكم. غنخدم معكم بالنمره رقم 5، وانا حيت ما عنديش دابا النمره 7. الا عندي نمره 7 كنفضلها على النمره 5. كنجي لهنايا كنضرب الغرزه ديالي كما كيبان لكم البنات. كنضرب هاد الغرزه ديالي. من بعد شنو كندير؟ كنجي كنضرب غرزه هنايا في الثوب كما كيبان لكم. علاش انا كنفضل النمره 5 مع الثوب عندي رقيق. كنجي هنايا كنزيد غرزه كما كيبان لكم، كنرجع للثوب هنايا كندير غرزه اخرى كما كيبان لكم. كنزيد غرزه هنايا وحده. كنجي هنايا عندي غرزه هي كنضربها. كنجي للثوب كنضرب غرزه، كنرجع كنزيد غرزه هنايا كما كيبان لكم. كنفوت هاد الغرزه ما كنضربهاش، كنجي كنضرب في هادي، كنضرب في الثوب. دابا هنايا كنضرب في الثوب هنايا كما كيبان لكم. كنرجع كنزيد غرزه هنايا. كنتمنى يكون باين لكم البنات. كنجي كنخدم هاد واحد، ها جوج، ها 3. كنضرب دابا في الثوب بحال ما هكا. كنزيد غرزه هنايا، ضروري ما نزيد غرزه. كنفوت هاد الغرزه هادي كنضرب في هادي كما كيبان لكم. كنفوت ثاني هادي وكنضرب في هادي. كنتمنى يكون باين لكم البنات. كنضرب دابا في الثوب. كنجي هنايا كنزيد غرزه. كنخدم في هاد البلاصه هادي جوج غرزات واحد، ها جوج. كنجي هنايا كنخدم واحد، ها جوج. كنخدم في هذه اللي زدت قبيله. كنضرب في الثوب دابا بحال هكا على الطريقه. كنزيد غرزه هنايا من الجنب كما قلت لكم. انا دائما كنزيد غرزه. كنفوت هاد الغرزه هذه كنجي كنضرب في هذه بين هاد جوج اللي في الوسط. نخلي هاد الخويط هكا شويه مرخي صافي. كنجي كنخلي هاد الغرزه ما كنضربش فيها. كنضرب في هاد بين هاد الجوج اللي ضربت في هذيك العوينه الاولى. كنخلي حتى هنايا خيط شويه مرخي. كنفوت هذه وكنضرب في هذه اللي زدت قبيله. دابا ولاو عندي 3 العوينات، ها وحده، ها جوج، ها 3. اشنو كندير دابا؟ كنضرب في الثوب بحال ما هكا. كنضرب في الثوب. كنزيد غرزه هنايا صافي. هنا كنخدم دابا عادي باش كنرجع. هنا جوج، 3، 4، 5، 6، 7. عندي دابا 7 غرزات كما كيبان لكم. صافي كنجي لهنايا كنزيد غرزه هنايا كما كيبان لكم. صافي كنفوت هاد الغرزه هذه كما كيبان لكم. كنفوت هذه وكنضرب بين هاد الجوج اللي عندي هنايا في هاد الوسط. كنخلي شويه الخيط مرخوف شويه. كنفوت هاد الغرزه هذه كنضرب فيها بين هاد الجوج اللي ضربت في هاد هنايا في هاد البلاصه، هاد الفراغ اللي كان عندي هنا. صافي شنو كندير ثاني؟ كنفوت هاد الغرزه كنضرب بين هادو اللي ضربت ثاني في هاد الخيط اللي عندي هنايا.
كنفوت دابا هذه وكنضرب في هذه اللي زدت اللي عندي هنايا زايده. كنضرب دابا في الثوب، كنزيد غرزه هنايا، انا باقي كنزيد الغراز. كنضرب في هذه واحد، ها جوج، ثلاثة، أربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة، ها ثمانية، ها تسعود. عندي 10 حيت الاولى ما حسبتهاش، هنا عندي 10. دابا غنخشي الخيط ديالي في الثوب بحال ما هكا، نخشي في الثوب ونخلف الخيط ديالي ونرجع نكمل معكم البنات كما كيبان لكم. تجي شبيكه بحال ما هاد الشكل هذا. من بعد ما خلفت الخيط ديالي كنجي كنضرب في هاد البلاصه هادي، كنثبت الخيط على داك الخيط اللي دخلت كما كيبان لكم. كنجي لهنايا كنزيد غرزه وكنقبض في هذا الخيط باش ما يمشيش ليا بحال ما هكا. كنجي كنفوت هاد الغرزه هذه وكنضرب في هاد الجوج اللي في الوسط هنايا، كنخلي هاد الخيط شويه مرخف شويه. كنفوت تاني هاد الغرزه هذه ونضرب في هذه اللي هنايا، كنفوت غرزه المهم وكنضرب في غرزه، كنفوت غرزه ونضرب في غرزه كما قلت لكم البنات. صافي كنفوت تاني هذه ونضرب في هذه، غنفوت هذه ونضرب تاني في هذه اللي عندي هنايا. صافي دابا كنضرب في الثوب، من بعد كنزيد غرزه هنايا، كنضرب في هاد البلاصه هذه جوج، واحد، ها جوج، كنضرب في هذه حتى هي جوج. كل خيط كنضرب فيه جوج غرزات بحال ما هكا، واحد، ها جوج، ها واحد، صح ليا، ها جوج، نجي من هنا. صافي كنعمر هاد الجوج اللي عندي هنايا، واحد، ها جوج. كنضرب في هاد الغرزه هادي اللي زدت هنايا. دابا كنضرب في الثوب بحال ما هكا، كنجي لهنا كنزيد غرزه هي هذه، كنفوت هاد الغرزه هذه وكنضرب في هاد بين هاد الجوج اللي عندي هنايا. كنتمنى يكون باين لكم البنات، وكنخلي هاد الخيط يكون شويه مرخي باش تبان لنا غرزه. كنفوت تاني هذه وكنضرب في هاد جوج بين هاد الجوج اللي ضاربه في هاد الخيط. كنتمنى كنت غنشرح لكم البنات مزيان. كنفوت تاني هذه وكنضرب في هذه، كنفوت هذه وكنضرب في هذه. المهم كما قلت لكم البنات كنفوت غرزه وكنضرب في غرزه، كنفوت غرزه وكنضرب في غرزه، وانا غاديه بحال ما هاد الشكل هذا. صافي كنفوت هذه وكنضرب في هاد الغرزه هذه. انا مغاديش باقي نطول عليكم البنات الفيديوهات بزاف باش تقدروا تحملوا لي انا اليوتيوب وحتى نتوما تقدروا تهزوهم الا بغيتو تخدموا. واحد، جوج، بحال ما هكا كنخدم.
راه ساهله بزاف ودغيا كطلع هاد الخدمه هادي، دغيا كطلع وكتجي في شي جليبه خفيفه ديال الصيف، تجي زوينه بزاف. هذا فات ليا الخيط، نركبو ونكمل معاكم. صافي كنضرب في هادي جوج غرزات، واحد جوج، كنجي لهنا تاني نضرب فيه جوج، واحد جوج، كنضرب في هاد الغرزه هادي، كنضرب في الثوب بحال ما هكا. بلا ما نطول عليكم البنات الفيديو، البنات كتجي على هذا الشكل هكا، كتجي زوينه بزاف ودغيا كطلع في الجليبه ديالكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو نكمل معكم الخدمه. هذا درت لكم الجزء الاول باش ما نطولش الفيديو، غندير لكم الجزء الثاني ان شاء الله. البنات كنتمنى الفيديو يعجبكم، كنتمنى ديروا اشتراك البنات اللي ما مشاركينش معايا في القناه، ديروا اشتراك للقناه ديالي واعجاب تفعيل الجرس، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله.